ابو الريحة عنده قصيدة حوليه بحق الطفل الرضيع. تتناقلها المنابر الحسينية والخطباء القدماء والمحدثين. نريد نسمع ابيات من هذه القصيدة. جزاك الله خير وشكر الله سعيك على ما تقدم لنا وتفحمنا في هذه الليلة الشريفة. الله يرحم حاج عبد الزهر فخر الدين. الله يرحمه. هذا صديق الابوي. الله يرحمه. اجانا قبل ما يموت ب6 سنوات، قال: بويا، انا شفت ابوكم بالطيف ببستان واخذني للقصر ماله وقعدني هاي الغرفة الاستقبال وجاب لي بلم عنب، كلت العنب. الساكن ما اسولف الطيف واجيب طاري العنب يجي بحلقي الذائقة. قلت له: ابوي ابو عبد المطلب. قال لي: ها اخوي. قال لي: هاي منين اجتك؟ من خدمتك لحسين؟ قلت له: لا. من التطبير؟ لا. من المجلس مال الزنجيل والشعراء؟ لا. كان منين؟ من قصيدة الرضيع، وهدية من الرضيع هاي. الله الله عليك. سلام الله على الرضيع، الله. فالقصيدة: الله أكبر يا العمر العلا، لليوم تنعاكم بقت كربلة. الله. يا كرام، ما ينقبل منكم عذر حتى تلوحون الرمك والبتر، تتقلدوها وتشرعون السمر. الله. جيوشكم تترس فجوج الفلا. الله الله. العذر ما ينقبل منكم بعد، الله. تنسون هاي الما مثلها انوجد. ما واحد منكم نهض واستعد للثار يا اهل الزود والمرجله. الله الله. ذكروا العميد اللي وقف بين النصب، ما له معين ويبس منا القلب. الله. بعين ظل يرعى لعد الحرب وبعين يرعى مخدراته وهلا. الله. لن زينب تنادي بن سيد الرسل: يا حسين خويا، والمدامع تهل. عاين يا با جهلي الحال، الطفل ما شرب ماي اليوم ثالث إله. الله اكبر. شال حسين ودمع عينه يهلي، وللقوم ناداهم: انا المبتلي. الله. اشتلتوا اصحابي واخوتي وهلي. وهلي، ظل هذا طفلي انطوه شرب مايله. الله. الجيش نصين انعزل وانجسم، الله. نص لام نص الآل أمية شتم. بن سعد صاح الجيش شن انعدم: اقطع نزاع القوم. يا حرمله، نعم الله عليك. بالقوس حكام حرمله نذلته، ويرمي عبد الله صفت نيته. عاينه وشاف مبينة رقبته، ارمى وجدت النبله معادلة. الله اكبر. الطفل من صابه بوريد السهم طلع من قماطه ايديه ولزم عوده وعلى صدره يلف شالعلم. نادى ابوه: يا ابني، شذنب عامله؟ يا ابني، شقل جدك تصوبك؟ يا ابني، ومن شرب الزلال احرمك. يا ابني يا عبد الله، بسهم افطمك. يا دين يا ابني عندك إله، يا دين غادر يا ابني عندك إله. مباري هذا القريب هو والدي ولو أمه هو، بس مباري ولو تراه حاملا طفله. الله. رأيت بدرا يحمل الفرقدة، شايل وليده ودمع عين انسجم، تقول هذا البدر شايل نجم. تعاين الرقبة لعد السهم، شلطوك من عزجد الجيدة حلة. شايل وليده وبيسدر للخيم، شافته سكينة وقلب وليه قلبها انعدم. صاحت: اخوي مطوقين بسهم، مذبوح يا اخوي بعيد البلد. بالخيم سوى الحنة على الطفل، والدمع ليلة على الخدود يهمل. خلصت يا هاشم بالمعارة شتل، ولا ظل حريب اللي يحمل العايلة، ولا ظل حريب اللي يحمل العايلة. احسنت ابو انوار، احسنت. فاتح على روح سيد هادي ابو الريحة وسيد جابر ابو الريحة وسيد عبد المطلب ابو الريحة.